هاو الاول. السلام عليكم. اهلا، واش راك؟ خير. لاباس؟ قرب قرب. قرب لك خير، واش راكم؟ واش راك؟ بخير؟ الحمد لله. صحة بخير. والله غير لاباس على خير. خير ما جابك يا سيدي. جينا نخطبوا ان شاء الله في الطفله. الله يبارك. يبارك. وخوي خدام؟ خدام. خدام عند الدولة ولا عند روحك؟ لا لا، خدام عند روحي في الفلاحه، عندي تراكتور والطوموبيل، السكنه الحمد لله رب العالمين. السكنة ثاني عندك؟ السكنه كاينه. شوف، السكنة والخدمة هما أساس الزواج. لا لا، الحمد لله. وميمتك حية وبيك العجوز حيه والشيخ ميت. الله يرحمه الله يرحمه. وقداه في عمرك خوي؟ 50. 50. 50. واش قعدك درك باه تزوجت؟ لا لا، تزوجت زوج خطرات، الاولى ما قعدتش بزاف وراحت، والثانيه قعدت ايامات عندي ومن بعد دوست وياها ديتها لدارهم. ايوا. رحت ندير فيها هذه كلمه كلمه تجيب كلمه مع بويا، دوسنا وياها ضربته وجيت هابط. ضربت نسيبك؟ ايه. سفيان. Oui. روح عندي السيد برا، روح عندك تليفون يا اخي؟ عندي تليفون. دوك نسجلوا التليفون تاعك ونعيطوا لك ان شاء الله. ان شاء الله. هكذا دوك نشوف الله. صح. ضرب نسيبك وجاي لي انايا، ان شاء الله تضربني انا ثاني. هاو ال deuxième. مرحبا. هلا سيدي، هلا. واش راك؟ نحي نواظرك، راك في الدار، نحي نحي. يا سيدي. تفضل تفضل، مرحبا الله بك. يسلمك. واش راكم؟ اش الحالة؟ دعوة هي لاباس. يا ربي لك الحمد، الحمد لله. الحمد لله الحمد الحمد لله. خير ما جابك يا سيدي. ايوا سيدي، بعدا قال لك ما خسر مالو ما مشى للمطار، لا بنت عمو وجابها لمو. الله يبارك. ايوا جيت قاصد ديك البنيه لا تعطيهاني. ان شاء الله تكون من نصيبك. ان شاء الله يا ربي. والحمد لله، يعني راك خدام لاباس عليك. فهمتي والو كاع، بعدا تشوفها سيدي الحاج، هاد الفريسه هادي والو عمرها ما خدمت كاع والو كاع. لا. ايوا سيدي، كانت عندي بعدا ديك المازدا، ايوا مشيت بعتها وراني قاعد هكذا، حيت انا المازوزي في الدار. ايوا الوالد تاعي هو اللي يصرف عليا، هو اللي ربحت بويك يخدم عليك بابا بابا، وحاب تتزوج. ايوا قلت انا بعدا نبدلو هذاك كيقولوا عندكم ساعه بساعه. نقول لك حاجه، راك مقصر في روحك، فريسه كيما هذه راك مخليها rodage. يا سيدي. لا خدمه لا والو. اسمح لي، خدمه راهي مليحه عباده. خدمني انت عندك بعدا وراني نبداو. هاو عندي نسيبي déjà، راه عندي واحد راه كيما انت، لا خدمه لا والو، زوجته بالطفله وراني حاصل به لهنا، هاو ساكن عندي، نخرجه هو ونجيب كتاب. يا سيدي خرجوه حتى وراني انا هنا. سفيان. Oui. ادي عمك لهيه، ارفد عليه كلش ونعيطوا لك ان شاء الله تجي تشرب عندنا تاي. تفضل. والله جات عليك كلام. سفيان. يا سيدي. هيا ان شاء الله. الله عليك. يكون مكتوب. بقى على خير. سلام سيدي. إيه ددا ليني من السحاري من هي هنا ويسكن عندي ونخرج نزيد انا ندير مشاكل لروحي، حتى هو عمر نقدر له تو نقدر لك تتليح ليا تكون. السلام عليكم. هلا. كي راك حاج؟ تفضل. بس. خير ما جابك يا سيدي. غير خير غير خير ان شاء الله. جاي نخطب الحاج وان شاء الله ما تردنيش. الزواج هذا عنده قواعد وشروط يا وليدي، اولها الخدمه يا وليدي. خدام؟ الخدمه. واش؟ الخدمه راهي ما تجبدليش عليها الحاج. تحبهاش؟ ماشي ما نحبهاش، هي ما تحبنيش. جيب نهاري journée تاعي نبزنس وكاع ال sport، راني نضل نجري في السطاد ما نحبسش كاع. تجري سالك ولا هكذاك؟ ما سالك ما والو، سالك الروحي، sport الروحي، champion الروحي انا. هكذاك برك يا وليدي. والسكنه عندك؟ السكنه عندي بصح راني كاري. كاري وغاليه غاليه غاليه بزاف كاع. وان شاء الله مين نجي نسطالي عندك هنايا نجيب شيبانيه والمراه راني هنا وانت تدبر راسك. شما وليدي ماك خدام ما والو، جاي معول تسكن عندي هنا ونكري لك انا وتجيب امك وتحط المراه وانت تروح. واه نروح naviguer شويه. ما تسكنش الفوق عالي تدوخ واقيلا. لا لا، خطر غير ال premier هنا، غير ال premier. انا راهي عندي ال rez-de-chaussée هنا، نخرج انا ليه راني قاعد انا في الدنيا هذه. كلمه زينه. راني زياده. سفيان. Oui. شوف مع السيد تليفون، عندك تليفون يا اخي؟ عندي تليفون، عطينا عندي adresse، التليفون. عندي كلشي. نعيطوا لكم بعد. أيوة.